السلام الخوت. صافا ماشي مزيان؟ كي دايرين؟ قضيه هنا مشمشه ديال بصح. سوا الدراري غادي نجاوب على واحد كيسيون اخرى ديال جوبونس ان ابوني ولا بليزيور ابوني اللي سولوني على هاد لا كيسيون اللي هي على لي زالغوريثم. دونك غادي نقلب عليها دابا حال بزاف ديال لي فنيتر فينا هي دونك هنا اوكي. دونك هاد لا كيسيون جاتني من عند عبيد تو اللي قال لي السلام اخويا. واش ويب ديفلوبور ضروري خاصو يتعلم لي زالغوريثم؟ بون قال لي جوبونس قلتي لي طافي سيزون و تتعرف تخدم ب HTML و CSS و JS و صوتي داير 3 سيت. دونك تنحييك الساطر عندك سيزون كدير هادشي راك موت. اي دونك سولتني على لي زالغوريثم واش ضروري الا بغيتي تكون ان فول ستاك ديفلوبور واش ضروري خصك تعلم لهاد لي زالغوريثم. دونك السات دونك لا ريبونس ماشي هي يس ماشي هي نو. لا ريبونس هي ان لي زالغوريثم فيهم نورمالمون تكون في المارشي الترافاي تكون ويب ديفلوبور لي زالغوريثم اللي كتخدم بهم ماشي دي زالغوريثم صعاب انت قلتي لي جاوك صعاب دونك دي زالغوريثم اللي ساهلين. باغ اكزومبل تاك اكزومبل كاين لي زالغوريثم دو ريشيرش باش تقلب وسط كومون دير اون بوكل ولا ان تابلو ou par exemple les algorithmes de tri pour trier un tableau là donc bon un tableau donc bon je sais pas واش تتعرف les tableaux là non et par exemple عندك plusieurs entiers ou plusieurs chiffres من par exemple عندك 5 10 20 15 في un tableau donc خصك تقلب على هادشي دونك دير لي تري زعما تريهم من الصغير للكبير ومن الكبير للصغير. دونك هادو ماشي دي زالغوريثم صعاب هادو تعلم لهم فيت في دونك ماشي شي حاجه صعيبه وهما اللي درناهم حنا في كنت في ليكول بون اي جي اف في الرباط. دونك هادشي درنا فاش بدينا كنتعلموا سي بلس بلس سي جافا اي تو سا. ابري كاين لي زالغوريثم الصعاب اللي كتشوفهم بلوتو في دي دومين بحال l'intelligence artificielle et tout ça donc بحال les algorithmes génétiques بحال je sais pas algorithme Dijkstra donc c'est des trucs plutôt très mathématiques d'accord فيهم شويه المات donc ماشي غير لا لوجيك ساهله بون دونك يكونوا شويه صعاب باش تفهمهم خصك تعرف شويه الوقت ولكن ماشي صعاب بزاف قدرنا بهم حتى حنا ولكن pour un débutant ou pour شي واحد اللي ما غايديرش الماشين ما غاديش يدير باغ اكزومبل لا ريشيرش وشي حاجه اللي تري افونسي في هادشي وغيخدم غير في الويب دونك دي زالغوريثم بحال التخي بحال دونك لا ريشيرش ساهلين ماشي شي حاجه صعيبه دونك يمكن لك تعلم لها فيت في دونك القضيه تقول لي ما فاهماش ولا ما صعاب ماشي صعاب الا شديتي جي اس وشديتي اتش تي ام ال وشديتي سي اس اس غتشد هادو فيت في دونك خاصك غير دير فيهم راسك شويه دير واحد شويه براكتيس غيوليو من بعد بحال السلام عليكم. دونك هذه هي لا ريبونس الصات. الدراري تعجبكم الكونتوني حطوا لي دي لايك دي جيم اي غنبدا ندير لكم دي شي حوايج زوينين ديال بصح فريمون شي حاجه زوينه ديال بصح غنقادها لكم دابا دي كومون دير des cours ou des comment dire des دونك بحال اللي درت البارح فهاد اللعيبه اللي درت والله جبت هنا على دي برانسيپ اللي تلقاهم بحال هكا في ليكول. انا كنت كنقرا في ليكول ما كانوش يشرحوهم لينا بون تيقولوا لك بحال هكا تصات باغي تقول لك وي لانجيكسيون ديبوندونس دونك بحال شي لعيبه بحال هكا تبقى انت كتفهمها ماشي كتفهمها كتزابي دماغك تقول انا بون
وفي الاخر كتلقى راسك بون شديتي الدبلوم وداك الشيء وما فريمون ما فاهمش داك الشيء فريمون كي غادي غير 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 باغ اكزومبل بزاف الناس يقول لك اوني دي انجينيور فريمون ماشي دي انجينيور. علاش؟ حيت بون هذا سوجي بوحدو، حيت بزاف لي زانجينيور سون كو دي تكنيسيان دونك تعرفوا يبروغرامي وصافي. اما تو سكي اركيتكتور بون ضروري تعلمي مع الوقت، ولكن داك لو تيتر اللي تعطينا تاع انجينيور ماشي فريمون انجينيور ابار لي الناس اللي كاين لي زيكسيبسيون. دونك هذا السوجي ماشي ديالنا، نخليه حتى لشي مره اخرى. دونك كيما قلت لك لي زالغوريثم بلانهم راه ساهل، تعلم لي زالغوريثم ساهلين اللي غتستعمل في لافي تاع تو لي جور ملي انت تكون ديفلوبي. دونك باغ اكزومبل لا ريشيرش لو تري دي تروك كوم سا. المهم نقلب لك هاد دوطخ اكزومبل نقدر نحطهم ليك، تفكرني نحطهم ليك ونعطيهم لك بار كومونتير ضرب عليهم طلع. دونك اما غير هاد الجوج غتبداهم سي بون غادي تسرح لك الطريقه ابخي. يا الدراري تهلاو وجمجموا لا فيديو وتابونا ولا ما كنتوش ابوني. بيس الدراري تهلاو.